بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت والظالمين أعد لهم عذابا أليما. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. ما شاء الله، أحسنت وأجملت. اللهم زد وزد. ما شاء الله، نصت عليك يا شيخنا. الله أكبر، أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، ما شاء الله. إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور نفس ما قدمت وأخرت. ما شاء الله، جميل. الله الله، سبحان الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين
كراما كاتبين يعلمون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم تملك نفس لنفس والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله وما والأمر يومئذ لله وما أدريك ما يوم الدين وما